انا خايف. خايف؟ هو في حد شاطر برضه زيك يخاف؟ انت عارفه اليوم ده بالنسبه لي بيبقى عامل ازاي؟ انا عارفه وواثقه فيك وعارفه ان انت هتكسر الدنيا كالعاده، بس المهم انت ما تقلقش. لا لا، انا بحبك قوي. ده ايه الرومانسيه دي كلها بس؟ لا دي مش رومانسيه، دي حقيقه. انا محظوظ قوي انك انت في حياتي. هو في ايه يا عمر مالك؟ هو انت تقمصت الدور بدري ولا ايه؟ دي مش اول ولا اخر مره تمثل. ده ايه ده؟ انا بس كنت عايز اقول لك شكرا انك انت معايا وبتدعميني عشان اوصل لحلمي، عشان دي حاجه مش اي حد بيعرف يعملها. بس دي حاجه عاديه. فكره اننا نقف جنب بعض ونشجع بعض دي مش حاجه غريبه، ده غير ان انت فعلا تستاهل ده. عمر، انا عارفه انت تعبت قد ايه عشان توصل اللي انت عايزه. صدقني ربنا اكيد مش هيضيع تعبك ده على الفاضي. ما تفكك من الوهم اللي انت عايش فيه ده بقى. من انت فن كان بياكل عيش ولا الاحلام بتتحقق. فتح عينك وبص قدامك شويه وخليك عايش معانا على ارض الواقع. افهم بقى. طب ايه يا معلم، انت معايا ولا رحت فين انت؟ معاكي طبعا. المهم بس ما تنساش لما تتشهر، ها؟ انت هتصاحبيني ولا ايه؟ صدق انا غلطانه. هو انت يا ابني الطول تصاحبني اصلا؟ بقول لك ايه، انا مبسوط، ما تيجي ناكل؟ طب ايه، كبده؟ لا كشري بالكبده. لا انا عايزه كبده. ماشي يبقى كبده. يلا بينا.